السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. بينما تمشي في الشارع أو تكون في السيارة أو مترو الأنفاق، يظهر فجأة شخص يطلب منك بعض المال فتقوم بإعطائه بما يجود لك، وبالفعل يكون بعض السائلين يحتاجون إلى المال بشدة ويستحقون ذلك، ولكن يوجد البعض الآخر اتخذ من التسول وظيفة له، ويفعل بعض الخدع العجيبة لكسب تعاطف الناس والحصول على المزيد من الأموال. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أشهر خدع المتسولين الكاذبين. يقوم بعض المتسولين بتلفيق المرض والإعاقة ليستطيعوا بذلك التلاعب بمشاعر الناس والحصول على أموال لا يحق لهم الحصول عليها. حاول هذا المتسول خدع الناس والتمثيل عليهم بأنه فقد قدماه ولا عنده أي استطاعة على المشي، ويطلب المال بحجة أنه سوف يشتري كرسي متحرك لنفسه. تم كشف هذا المتسول بعد أن رأى أحدهم هذا المتسول وهو يسير في المساء على قدميه متوجها إلى موقف الحافلات، وفي اليوم التالي قرر كشف أمره. وأثناء تنقل المتسول على أحد اللوحات الخشبية مدعيا بأن قدماه مقطوعتان، قام أحدهم بنزع سرواله ليكتشف جميع المرة حقيقة أمره، فقد كان هذا المتسول يدخل ساقيه داخل سروال قصير داخلي، مما يجعلها تبدو مقطوعتان بعد ارتداء الملابس الخارجية. وما يثير للدهشة هو أن المتسول لم يبدي أي رد فعل وظل يسير في طريقه دون توقف. يقوم هذا الرجل بالتسول في سنغافورة، وأثناء تسوله حضرت الشرطة فحاول الهروب لكنه لم يستطع ووقع في قبضتهم، فطلب منه رجال الشرطة نزع سرواله، فاكتشفوا أنه يرتدي سروالا آخر يخفي فيها قدمه لتبدو وكأنها مقطوعة. تم القبض على هذا المتسول الذي كان يتظاهر بأن إحدى يديه مقطوعة، فكان يقوم بالتسول عن طريق إخفاء يده أسفل ملابسه وتركيب مكانها قطع من الشاش والقطن التي تظهر وكأنها يد مقطوعة بالفعل، وأثناء تسوله تم القبض عليه. يتظاهر هذا الفتى بأنه معاق ولا يستطيع المشي، ومن الصعب ملاحظة ذلك بسبب وضعية جلوسه على الأرض. وأثناء تسوله توجه إليه ضابط شرطة وطلب منه أن يغادر المكان لأنه يجلس في وسط الطريق، فقام الفتى بإزالة القميص والأكياس الموضوعين على ساقيه ونهض ليرحل ليظهر أمام المرة وسائق السيارات على حقيقته، فخوفه من الشرطي جعلت حقيقته تظهر أمام الكاميرا. يدعي هذا المتسول بأنه مصاب بالشلل الجسدي الكامل ويحاول كسب المال وتعاطف الناس. بالفعل حيلته كسبت تعاطف الكثير من الناس، إلا أن صاحب إحدى المتاجر في هذا الموقع توجه إليه وطلب منه أن يذهب إلى جانب الطريق، لكن المتسول رفض وبدأ يتلفظ على صاحب المتجر بألفاظ سيئة، فقام صاحب المتجر بتهديد المتسول بأنه سوف يتصل بالشرطة، فخاف المتسول ووقف على قدميه وقد كشفه الكثير من المرة.
هذا المتسول يتسول في الشوارع ويتظاهر بأنه مصاب في عظامه ويحمل معه أداة تساعده على المشي، ولديه ورقة طبية مزيفة مكتوب فيها لابد من معالجة هذا الرجل بأسرع وقت. بعض الأشخاص طلبوا منه أن يتأكدوا من قدمه بعد أن شكوا في أمره، فرفض فأصروا أن يمسكوه، فقرر أن يهرب منهم في النهاية. هذا المتسول دائما يتسول في الإشارات المرورية في الولايات المتحدة الأمريكية، ويحاول أن يثبت للناس بأنه فقد التحكم بقدميه، لكن أحد سائقي الشاحنات كان على علم بحيلة هذا المتسول وبدأ بتصويره، وعندما رأى المتسول الكاميرا توقف عن التمثيل في النهاية وبدأ يمشي مثل باقي الناس، وتوجه إلى صاحب الشاحنة وقال له: ألا أستحق بعد المال لقاء هذا التمثيل الجيد؟ فقام سائق الشاحنة بإعطائه بعض النقود. ربما لم تشاهد متسول في حالة يرسلها كهذا الشخص فيتظاهر بأنه فقد قدميه ويديه، ولكن عندما شكت الشرطة في أمره واقتربت منه لتكشف حقيقته ظهرت قدماه ويديه فجأة وكأن شيئا لم يكن. يتظاهر هذا المتسول بأن لديه إعاقة بصرية ولا يستطيع أن يرى، وأثناء جلوسه في إحدى الطرق شكت في أمره إحدى السيدات فتوجهت إليه وحاولت أن تحرك يديها أمام عينيه، لكنه ظل يتظاهر بأنه لا يرى، فقامت هذه السيدة بخدعه بأنها ستضربه على وجهه بالشنطة الشخصية الخاصة بها، وأثناء فعلها ذلك انفزع المتسول وقام بخلع نظارته السوداء ليكتشف الجميع أمره. يقوم هذا المتسول بالتسول في الهند، يزعم بأنه أصيب بالشلل منذ طفولته، وهو الآن يقوم بالتسول ليستطيع توفير احتياجاته، ولكن بعد أن شك فيه أهل الحي توجهوا إليه وبدأوا بالضغط عليه وتهديده، فحاول بعض أصدقائه أن يدافعوا عنه، لكنه وقف في النهاية على قدميه وليس به أي شيء. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.